عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنستكمل فيه سلسلة حلقات الصدر المربع. شغلته معاكم قبل كده باستخدام غرزة الجراني زي ما احنا شايفين بالشكل ده، والنهاردة إن شاء الله هشغله معاكم بالشكل التقليدي اللي انتوا طلبتوه. أنا عارفة إن انتوا طلبتوه كتير مني جدا إن هو يكون في فيديو خاص بيه، اللي هو بغرزة العمود بلفة. الصدر المربع باستخدام غرزة العمود بلفة، وهي أسهل طبعا، أسهل صدر مربع وابسط شكل ممكن تقدري تعمليه لو انت مبتدئه. طيب هنشرح كمان النهارده طريقه تقسيم الصدر المربع. الصدر المربع عشان تقسميه بتستخدمي اكتر من حاجه او اكتر من طريقه، بس في البدايه بستخدم حاجه مهمه جدا، وهي مقاس دوران الراس للشخص اللي انت هتعملي له الصدر المربع. يعني مقاس الدوران اللي احنا بنستخدمه في الطواقي، وده انا شرحته معاكم، وجدول طبعا اللي هي مقاسات الطواقي عندكم في فيديو لوحده، وكمان الفيديو التاني شرحت فيه معاكم مقاس دوران الصدر او مقاس الصدر المربع لكل الاعمار من عمر يوم ل 16 سنة، وكمان قلت ايه لو اكتر من 16 سنة هنعمل ايه. هاخد مقاس دوران الرأس، دوران الرأس لأي شخص. النهاردة هنشتغل على سن 3 شهور. انا عندي دوران الرأس لسن 3 شهور هو ايه؟ من 33 سنتيمتر الى 36 سنتيمتر. انا طبعا هتقولولي طيب 33 ده ل3 شهور، 34 ل4 شهور، 35 سنتي ل5 شهور، 36 سنتي ل6 شهور. واحنا اتفقنا هناخد المقاس اللي هو طبعا اصغر مقاس، اللي هو مقاس 3 شهور، يعني 33 سنتي. باخد ال 33 سنتي بعمل فيهم ايه؟ باخدهم بس بعمل بيهم سلاسل البداية بتاعتي. بعمل بقى ايه؟ مجموعة سلاسل ايا كانت بقى حجم الابرة اللي بستخدمها، ايا كان سمك الخيط اللي انا بستخدمه، المهم ان انا ما تعداش ال 33 سنتي. طبعا هنحتاج المتر بتاعنا. انا كنت شغالة بس ايه البلوفر الرجالي، فعشان كده تلاقوا الحاجة بتاعتي كلها ايه مبعككة فوق بعضها. المتر اهو مفتوح. المفروض بقى انا باخد ايه 33 سنتي، يعني من هنا بصوا اهو من الصفر لل 33. ده المقاس بتاعي، ده اللي هيكون مقاس ايه الصدر المربع بتاع الطفل اللي انا بشغله له. خلاص، يعني اجي بقيس السلاسل بتاعتي لغايه 33 سنتي. العدد اللي هيطلع لي من ال 33 سنتي باخده. هما عندي 3 طرق لتقسيمه الصدر المربع. اول طريقه، ودي طبعا الطريقه اللي محبذه بالنسبه لي، انا بحبها جدا وهي اللي بتظبط معايا كل المقاسات بصراحه، ان انا باخد العدد اللي بيطلع لي، عدد سلاسل البداية. وقلنا ازاي بنعرف عدد سلاسل البداية؟ عن طريق دوران الرأس. بنقيس دوران الرأس وبنشوف عدد سلاسل البداية هتكون قد ايه، على 4. بعد يعني بقسمهم على 4 أجزاء، الوش والظهر والجنبين اللي هم ايه الأكمام. طيب بعد ما اقسمهم 4 على 4 بزود كمان زائد 4 سلاسل للزوايا. اوكي، يعني بعد ما بقسم العدد بتاعي على 4 بزود 4 سلاسل كمان للزوايا. مش عايزين تزودوا ال4 سلاسل للزوايا مفيش مشكلة، بتعدي العدد بتاعك وفي نهاية الرقم اللي هو بيكون، يعني مثلا ايه معاكي رقم وطلع ايه على 4 مثلا، لكل جنب من الجوانب 20 سلسلة، بتشتغلي 19 سلسلة، وفي ال20 بتخليها هي الزاوية بتاعتك. ترجعي تعدي بردك 19 وال20 تكون الزاوية بتاعتك. بس الافضل طبعا والاصح انك تعملي ايه 4 سلاسل زيادة للزوايا. طيب في ناس هيقولوا لي طب يا رندا ما ممكن العدد يطلع معايا فردي. لو طلع معاكي فردي مش هيحصل حاجة، يا تزودي سلسلة يا تقللي سلسلة، ايا كان وصلي العدد بتاعك زوجي. تزودي سلسلة سلسلتين مفيش مشكلة، تقللي سلسلة سلسلتين بردك مش هيحصل حاجة. ونرجع نزود بعد كده ايه ال4 سلاسل. دي الطريقة الأولى، اللي هي طبعا بيكون الوش جنب، يعني من الربع، الظهر ربع، الايه أكمام كل واحد فيهم ربع. الطريقة التانية هي بردك ان انا بقسم على 4 وبعمل ايه، بصوا بعد ما قسمت على 4 باخد من كل زاوية غرزة. ليه بقى باخد من كل زاوية غرزة؟ بوديها فين الغرزة دي؟ يعني باخد من الزاوية دي غرزة اوديها هنا للأمام،
ومن الزاوية دي غرزة بردك للأمام، يبقى أنا زودت الأمام عندي بغرزتين. خدتهم منين؟ خدتهم واحدة من الزاوية دي وواحدة من الزاوية دي. وفي الخلف بردك هاخد من الزاوية دي واحدة أزودها للخلف، ومن الزاوية دي واحدة أزودها إيه للخلف. يبقى بزود الأمام غرزتين وبزود الخلف غرزتين. باخدهم منين؟ باخدهم من العدد اللي موجود إيه عندي في الأكمام. باخد غرزة من هنا وغرزة من هنا وغرزة من هنا وغرزة من هنا. 2 منهم بيكونوا أمام، 2 منهم بيكونوا خلف. خلاص، دي الطريقة التانية، هي زي الأولى، بس ايه كل اللي أنا بعمله اللي أنا بقلل من الجنبين بتوع الأكمام غرزتين من كل جنب، وأدي واحدة يعني واحدة بصوا، يعني أنا باخد من الجنب ده أهو، الكم ده باخد منه غرزتين، غرزة بديها للأمام وغرزة بديها للخلف، والكم التاني باخد منه غرزتين، غرزة للأمام وغرزة للخلف. أظن كده ممكن تكون وضحت. دي الطريقة التانية. الطريقة التالتة وهي إن أنا بقسم، بعملهم تلت للأمام وتلت للخلف وتلت للأكمام، مقسوم طبعا على 2 لأن الأكمام عندي 2. خلاص، يبقى تلت أمام تلت خلف تلت إيه للكمين مع بعض، يعني بقسمه على 2. دي الثلاث طرق طبعا اللي احنا بنستخدمهم لتقسيم الصدر المربع. تعالوا بقى نبدأ الصدر المربع بتاعنا ونشوف هنشغله ازاي. طبعا أنا مش محتاجة صدر، لا مش ده اللي أنا بشتغل عليه النهاردة. هجيب الخيط بتاعي، بشغل مجموعة من السلاسل. علشان اشغل مجموعة من السلاسل بعمل ايه؟ بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة بالشكل ده على الهواء، بدخل داخل الحلقة دي، بلف الخيط واخرج منها تاني. طرف الخيط القصير بشده بقى في عقدة البداية. علشان تشغلي سلسلة بيكون معاكي حلقة، بلف الخيط بخرج من الحلقة دي بالشكل ده كده سلسلة، الف الخيط واخرج من الحلقة اللي بعدها 2، الف الخيط واخرج من الحلقة اللي بعدها كده 3، وهكذا بقى بشتغل سلاسل لغاية ما اوصل ايه للسنتيمتر اللي انا محدداه. وزي ما اتفقنا السنتيمتر احنا جبناه من جدول مقاسات الطواقي، والمقاسات اللي هنشتغل عليها بردك النهارده هي من جدول مقاسات الصدر. يعني ايا كان الجدول، لو انت ما عندكيش مقاس الشخص اللي قدامك ادخلي على الفيديو الخاص بجدول الطواقي، مقاسات الطواقي، والفيديو الخاص بمقاسات الصدر لكل الاعمار. محتاجة انا اتفقنا كام؟ 33 سنتي. يعني انا لازم اشتغل لغاية ما اوصل 33 سنتي. فهكمل مجموعة السلاسل بتاعتي وهرجع لكم تاني بالشكل ده. انا اشتغلت 60 سلسلة. الحجم الابرة بتاعتي 4 ملم، وزي ما احنا شايفين الصوف بتاعي متوسط السمك، هو نوع صوف اسمه AKKE، هو من الاستوكات على فكرة. بس زي ما اتفقت معاكم انا بقول بس العدد عشان في ناس كتير بيهموا ان انا اقول العدد، لكن والله صدقيني مهما اقول العدد ساعات المقاس ما بيظبطش، لان حجم الابرة بتاعتك مختلف، سمك الخيط مختلف، مسكتك للخيط ممكن تكون مختلفة، يا اما تضيق يا توسع ايه الصدر المربع بتاعك. فالافضل ان احنا نشتغل بالسنتيمتر. احنا دلوقتي قلنا ان السنتيمتر بتاعنا 33 سنتي. بتحطي السلاسل بتاعتك كده مرتاحة على التيبل على الترابيزة، وتجيبي، ما بتشديش، تجيبي المتر بتاعك اهو، اظبطي عندي 33 سنتي بالظبط. طيب ما تجيش تشدي كده، تفضلي تشدي كده وتمطي السلاسل وتقيسي المقاس هيطلع معاكي صغير، لان انت لازم تسيبي السلسله بتاعتك مرتاحه من غير ما تشديها وتقيسي المقاس بتاعك. خلاص، في الحاله دي هيطلع معاكي مقاس مظبوط. بنحتاج طبعا للماركر. طيب انا دلوقتي طلع العدد معايا 60 سلسله، ودي سلاسل البداية اللي هي بما يوازي او نفس المقاس اللي هي 33 سنتيمتر. خلاص، يبقى احنا عرفنا هما ايه بالظبط 60 سلسلة دول. حجم الابرة عرفناه، نوع الخيط عرفناه كمان. بقوله عشان تبقوا عارفين السمك بتاعه، مش عشان حاجة. باخدهم بقسمهم على 4، 60 على 4 يديني 15 لكل جانب. يعني الصدر 15، الكتفين كل واحد فيهم 15، الظهر كمان 15. طيب احنا كده عرفنا هنزود عليهم كمان 4 سلاسل للزوايا. خلاص كده انتهينا. طيب تقسيمة بتاعتي، لو هتعمليه مقفول زي ده كده مش مفتوح يعني، ولا من ورا ومن قدام، زي ما انت كده بتقسمي ال4 بتوعك وتقفلي في اخر سلسلة. يعني احنا مثلا دلوقتي عملنا السلاسل بتاعتنا
بعد السلسلة بتاعتي اهي، وباجي في اول سلسلة انا شغلتها وبدخل فيها وبقفلها ايه بغرزة منزلقة. بس ده طبعا بعد ما بزود الاربع سلاسل اللي احنا هنزودهم دلوقتي. انا بس بفهمكم لو هتعملوه مقفول بيكون ازاي. بس بالشكل ده بتكون دي اول زاوية عندي بحط فيها ماركر، وبعد بعديها 15 وفي رقم 16 بحط ماركر، وهكذا 15 ورقم 16 بحط ماركر، يعني وهكذا في كل جنب بيكون عندي 15 سلسلة، وفي السلسلة اللي بعد ال15 بحط ايه الماركر بتاعي. ده لو هتعمليه مقفول، اتفقنا؟ لكن احنا مش هنعمله مقفول، انا هعمله مفتوح عشان تشوفوا التقسيمة بتاعتي ازاي. مقفول طبعا هيكون ايه لكل جنب 15 زي ما احنا اتفقنا 15 سلسلة. طيب لو مفتوح هتكون التقسيمة ازاي؟ انا عندي ايه 15 للوش، و15 للظهر، و15 للكم اليمين، و15 للكم الشمال. طبعا مكان الاكمامة لما ليش علاقة بيه، باجي للوش او للظهر لاي رقم 15 فيهم سواء هتفتحي من قدام او من ورا بيكون عددهم كام 15. طب ال15 دول هقسمهم على 2، طبعا الوش بيكون جزئين عندي طبعا ايه هيكونوا 14، يعني كل واحدة فيهم 7 و7 14. في عندي هنا سلسلة زيادة، يزود سلسلة واخليهم 16، يقلل سلسلة واشتغل بس ايه على ايه ال14. انا هنا هقلل سلسلة مش هزود، لان طبعا مقاس الطفل وهو صغير بيكون حجمه صغير جدا، فبس زي ما انت حابة تزودي سلسلة وتخليهم 16 على الاربعة، سوري 16 على الاتنين، ويكون كل زاوية كل جنب فيهم 8 سلاسل. يا اما لو هنزود بصوا زودنا 1 على 4 كده هيبقى 7.5، وانا ما عنديش 7.5، يبقى هخليهم 16 على 4 سوري على الاتنين. انا مش عارفة ليه عمال اقول على 4، على 4 ده فوق، على الاتنين هنا على الاتنين هيديني 8. لكن لو هشتغل هنقص بقى منها 1، يبقى 14 سلسلة على 2 تديني 7 سلاسل، 7 غرز يعني. انا هشتغل على المقاس الصغير مش عشان حاجة، عشان ايه ما اطولش عليكم. يبقى عندي ايه هيكون عندي في البداية بشغل 7 سلاسل 7، والرقم اللي بعده هيكون 15 15 15 7. دي التقسيمة بتاعتي بتاعت الصدر ايه المربع. لو مش هعمله مفتوح يبقى 15 15 15 15. خلاص دي التقسيمة سواء مقفول او ايه، ده طبعا مقفول وده مفتوح. كده انتهينا من التقسيمات بتاعتنا. تعالوا بقى نزود ايه الاربع سلاسل بتوعنا. 1 2 3 4. قبل كل شيء بعد بقى بسم الله 1 2 3 4 5 6 7، وبعد ال7 بحط ايه الماركر بتاعي في الغرزة رقم 8. بعد منها طبعا ما انا عاملة كده ال4 يبقى انا عندي الغرزة دي مش من العدد فمش هتأثر معايا. هعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. فرقم 16 هحط الماركر بتاعي، سامحوني لاني شرقانة. ارجع اعد تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وفي رقم 16 بحط الماركر بتاعي تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وفي رقم 16 بحط الماركر هيقابلني كام 1 2 3 4 5 6 7. بالشكل ده بكون قسمت التقسيمة بتاعتي. هبدأ بقى اقول بسم الله الرحمن الرحيم. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 1 2 3، وطبعا هسيب ال3 سلاسل اللي ارتفعتهم، وهسيب رقم 4 كمان لان هي اول واحد انا ارتفعت من عندها، اذا انا اشتغلت اول عمود في المجموع. هروح للغرزة اللي بعدها السلسلة اللي بعدها. لما بشغل في سلاسل بشغل في الباك لوب اللي هو الضلع الخلفي للغرزة، بيكون عندي فرونت لوب اللي هو الضلع الامامي، والباك لوب اللي هو الضلع الخلفي. الف الخيط واخرج عفوا الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا الف الخيط اخرج من حلقتين، معايا حلقة بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل
في الضلع الخلفي للسلاسل، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3 4 5 6 7. انا كده اشتغلت ايه؟ النص اللي هو نص الوش او نص الظهر. اوكي، المكان اللي هيفتح فيه. عندي هنا الزاويه. هقول لكم بقى على حاجه ايه مهمه جدا. لو هو الطفل صغير، لو سن صغير زي ما احنا بنشتغل في الزاويه، بنشغل غرزه صدفه بتكون مكونه من 2 عمود بلفه، سلسلتين 2 عمود بلفه. لما بيكون السن صغير بشتغل عمود سلسلتين عمود. كل ما بيكبر الطفل بزود الصدفه بتاعتي، بيكون عمودين سلسلتين عمودين وهكذا. لكن وهو الطفل صغير بشتغل عمود واحد سلسلتين عمود عشان الصدر ايه يظبط معاك. يعني الطفل النحيف اشغلي له الزوايا الاربعه طبعا بعمود سلسلتين عمود، بلاش تشغلي عمودين سلسلتين عمودين، بتبقى ايه؟ بتديني حجم اكبر. الف الخيط بقى، هدخل في الزاويه بتاعتي هشغل المعتاد. طبعا الزاويه بالنسبه لاي سن كبير بيكونوا عمودين سلسلتين عمودين، لكن عشان السن صغير وده سر طبعا ايه لازم نفهمه، بشتغل عمود سلسلتين تاني في نفس الزاوية، بدخل واشغل كمان عمود. بس انا كده شفتوا الزاوية، اشتغلت فيها الزاوية بتاعتي. هرجع بعد كده اشتغل على السلاسل اللي جاية دي 15 عمود بلف. كده 1 2 هكمل طبعا بقية ال15 وارجع كده. بكون شغلت ال15 عمود، وهاجي هنا مكان الزاوية بتاعتي هشغل فيها ايه؟ عمود سلسلتين عمود. ولو سنه اكبر هشغل عمودين سلسلتين عمودين، او 3 اعمدة سلسلتين، او 3 سلاسل 3 اعمدة. كده 1 سلسلتين تاني في نفس الفراغ عمود. يبقى ايه؟ سن صغير بشغل عمود سلسلتين عمود، سن اكبر بشغل عمودين سلسلتين عمودين، سن اكبر بشغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. اتفقنا؟ وما تحاوليش تكبري عن كده، لان هي دي اقصى حاجة ممكن تعمليها في الزاوية. برجع اكمل بقى ال15 وفي ال16 بشغل زاوية، وارجع اكمل 15 وفي ال16 بشغل زاوية، وبعد كده بشغل ال7 عمود. هكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة، ان انا بشغل عمود فوق كل عمود، ولما بوصل لغرزة الزاوية بشغل فيها عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ. هعتلكم تاني بالشكل ده. بكون خلاص شغلت الراوند بتاعي كله. تعالوا بقى نشوف الصدر بتاعنا بيكون شكله ايه. اهو خلاص اتقسم بقى. خلاص معايا صدر مربع لسن ايه 3 شهور، حاجة كده زنطوطة خالص وكمين. بصوا بقى السلسلة اللي انا نقصتها ما فرقتش ليه؟ لاني لما بشتغل على جنبين بيكون الشغل واسع، يعني ببحبح شوية، فبتحس ان هو خلاص بتتعوض معاك الغرزة. علشان كده قلت لكم ان انا الغرزة بنقص ما بزودش. ليه؟ لان شغل الصوف بيمط معايا وبيزود المساحة، اذا انا مش محتاجة ازود، انا محتاجة ايه؟ انقص غرزة او غرزتين. لكن طبعا انا بنقص على حسب الغرز، اللي لو جايالي فردية بس بنقص واحدة وبشتغل بالشكل ده اهو. كده خلاص انا اشتغلت الراوند ده. علشان اتزايد بقى للسطر اللي بعده برتفع. انا خلاص غرزتي كلها بقى غرزة العمود بلفة 1 2 3، والف الشغل بتاعي الناحية التانية. اول غرزة انا اشتغلت فوقيها ريدي، بشتغل بقى فوق كل غرزة بتقابلني على حرف الفي. شايفين حرف الفي اللي او رقم ال7؟ بدخل من تحتيه كل غرزة الفراغ بتاعها واضح اهو. اول فراغ طبعا ما بشتغلش فيه لان انا ارتفعت من عنده ايه 3 سلاسل. بروح لتاني فراغ بلف الخيط وبخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، وبكمل بقى غرزة فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما اوصل للسلسلتين اللي انا واخداهم في الزاوية. بالشكل ده اهو، غرزة فوق كل غرزة. بيكونوا ال7 غرز بتوعي، وبالاضافة كمان لغرز الزاوية نفسها، سواء واحدة او 2 بقى بتعديهم من ضمن العدد. انا اشتغلت 7، دي كده رقم 7. بصوا بقى العمود اللي كان تحت في الزاوية هشتغله دلوقتي اهو، عمود عادي بيزودني المساحة هنا. خلاص ارجع بقى في السلسلتين
هشتغل بقى ايه صدفة تانية. احنا اتفقنا للسن الصغير الصدفة بتكون عمود سلسلتين عمود، اكبر شوية عمودين سلسلتين عمودين، اكبر خالص هيكون 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، اكبر من كده مفيش. هدخل داخل سلسلتين، الف الخيط واخرج واشغل عمود، والعمود ده طبعا هشتغله فوق من ضمن المجموعة اللي على اليمين. بصوا اهي المجموعة بتاعتي بدأت تزيد اهو، شايفين تحت كان 7 فوق بقى 8 سلسلتين تاني في نفس الزاوية بشغل عمود، وهكمل بقى على الأعمدة بتاعتي كلها لغاية ما اوصل للزاوية التانية بشغل فيها، يعني بشغل كل الأعمدة بما فيهم عمود الزاوية اللي تحت ده وعمود الزاوية اللي تحت ده، بس ده مع المجموعة دي وده مع المجموعة دي. فوق السلسلتين بشغل ايه عمود سلسلتين عمود، وهكذا عمود فوق كل عمود، ولما اوصل للسلسلتين بشغل عمود سلسلتين عمود، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل ايه للنهاية. هكمل لغاية ما اوصل لاخر زاوية وارجع لكم. كده بكون خلصت الراوند بتاعي. طيب الراوند اللي بعده بيكون ايه؟ برتفع 1 2 3. اول عمود انا كده اشتغلته خلاص، يعني فوق العمود الاول. تاني عمود اهو اشتغل فوقيه عمود كده، 2 3 4 5 6 7 8. دول ال8 اللي كانوا تحت. العمود ده بقى التاسع اللي هو زاد في الزاوية تحت، يبقى كده 9، لان انا اشتغلت كمان عمود الزاوية اللي بعدها. شايفين كل مرة عدد الغرز بتاعي بيزيد. هاجي بقى مكان السلسلتين بشغل تاني عمود، يعني كل راوند بصوا كل راوند بيزيد معايا ايه عدد الأعمدة اللي بيكون في الزاوية. لو انت شغالة 2 سلسلتين 2 يبقى كل ايه جنب بيزيد عمودين، لكن احنا عشان شغالين غرزة سلسلتين غرزة، اذا كل جنب من الجوانب بيزيد معايا غرزة واحدة. انا اشتغلت كده في الزاوية عمود سلسلتين تاني في نفس الفراغ بتاع السلسلتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين واشغل عمود بلفة. في كل زاوية بشغل عمود سلسلتين عمود. هاجي بقى اشتغل الاعمدة اللي بعديها. ناخد بالنا من حاجة، بصوا بتاخر العمود ده ليه؟ لان اول عمود عندي مش ده الفراغ بتاعه، عشان العدد ساعات ممكن يكون بيقل معاكم او بيزيد، تاخدوا بالكم من كده. ده فراغ العمود اللي جاي ده، فراغ العمود ده الاولاني اهو، حرف الفي ده اهو اللي قبله ده بتاع العمود ده. شايفين حتى العمود اهو نازل منه، اذا دوت اول عمود عندي في المجموعة اللي بعدها. بشغل عليه العمود وبكمل بقى المجموعة بتاعتي. لما بوصل للزاوية بتاعتي بشغل عمود سلسلتين عمود وهكذا. طيب امتى اعرف ان المقاس بتاعي خلاص انا وصلت للمقاس اللي هوقف عنده التزايد بتاع الصدر المربع؟ هقول لكم دلوقتي. ده بيرجع لمقاس الطفل او مقاس الشخص اللي انت بتعملي له ايه الصدر المربع بتاعك. بنظبط اهو الصدر المربع بتاعنا بالشكل ده. اولا بالنسبة للسن اللي احنا بنشتغله النهاردة، وده تاخديه طبعا من مقاسات الصدر في فيديو مقاسات الصدر. عندي المقاسات الخاصة بالصدر لسن 3 شهور. نصف دوران، نجيب ورقة تانية بس. نصف دوران الصدر بيكون 21 سنتي، الزاوية 9 سنتي. احنا مش عايزين غير اللي هو نصف دوران الصدر والزاوية، اللي هي طبعا مقاس الرقبة نفسه بيكون حوالي 10 أو 11 سنتي أعتقد. اهي 10 سنتي. طيب ايه ازاي بقى هعرف يعني ايه الزاوية وايه نصف دوران الصدر بتاعي؟ بصوا انا هنا عشان اشتغلت فهجيب ايه الجنب اللي لسه ما اشتغلتش عليه. بظبط الزاوية بتاعتي اهي بالشكل ده. طيب هاجي نصف دوران الصدر يعني يا الظهر يا الوش، تقيسي الظهر او الوش، تيجي من عند الزاوية للزاوية. هجيب الصفر بتاعي هنا عند الزاوية دي واشوف الزاوية التانية كام سنتي. انا هنا وصلت 13 سنتي.
يبقى لسه هرتفع تاني، لسه هرتفع لغاية ما الاقي المقاس من هنا لهنا 21 سنتي. وايه برضك العلامة التانية اللي تخليني اوقف تزايد؟ الزاوية. باجي من عند الرقبة هنا، شايفين الزاوية؟ بقيس اي زاوية من الزوايا بالشكل ده، بحط الصفر بتاعي عند بداية الزاوية، والمقاس بتاعي انا عايزة كام؟ عايزة 9 سنتي، عايزة ال9 سنتي دول يكونوا في نهاية الزاوية. اذا انا لسه هشتغل سطور تاني، يعني هشتغل بنفس الطريقة دي، ان انا برتفع 3 سلاسل وبشتغل عمود على كل عمود، وفي مكان الزاوية بعمل عمود سلسلتين عمود، او عمودين سلسلتين عمودين، او 3 سلاسل 3 اعمدة، ايا كانت بقى الصدفة اللي بتعمليها مكونة من ايه. انا قلت لكم المقاس الصغير بيبقى اقل، المقاس الاكبر اكبر، المقاس الاكبر بيبقى اكبر. بس الزاوية بتاعتي هنا بتكون 9 سنتي. لازم اهم حاجة عندي انا ما يهمنيش ان تحت يوصل لل21 قد ما يهمني ان دي توصل ل9 سنتي. ما تزوديهاش عن ال9 سنتي وما تقلليهاش عن ال9 سنتي. حاولي دايما ان شغلك يكون 9 سنتي. لكن زادت نص سنتي دي مش حكاية، ده حسب بقى ايه الخيط اللي انت بتستخدمي. يمكن بتستخدمي خيط تخين او ابرة تخينة، مش مشكلة. المهم ان هي تكون وصلت لل9 سنتي مش اقل. لو ازيد مش هيفرق، لكن 9 سنتي اقل منها هتكون المقاس معاكي مش مظبوط. طيب في ناس بيطلع معاها المقاس 9 سنتي وهنا ما بيكونش وصل لل21 سنتي. طب الحل ايه؟ الحل ان انت بتزودي دوت في تحت الابط، يعني بتزودي سلسلتين من هنا وسلسلتين من هنا وهكذا. ودي طبعا انا عملتها معاكم في اكتر من عمل، بس دي طبعا مش موضوع الفيديو بتاع النهارده. المهم ان انت بتعرفي توقفي التزايد بتاعك امتى، لما الزاوية بتاعتك توصل للسن اللي انت عاوزاه، ولما نص دوران الصدر بتاعك يوصل للسن اللي انت عاوزاه. طيب معكيش الجدول؟ ادخلي على فيديو الجدول سواء للطواقي او لمقاسات الصدر. مش حابة تتفرجي على فيديوهات الطفل قدام منك؟ قيسي دوران الصدر بتاعه كامل من اعلى حتة عند الصدر، حتى بتلفيها تحت الابط وتقسميها على 2، تطلع لك مثلا 40 سنتي، نصها 20. ال20 بتاعتك دي هتقيسيها، تفضلي تزودي بقى سطور الصدر المربع لغاية ما توصلي ل20 سنتي. بكده تكون خلصت الحلقة بتاعتي النهاردة، او الفكرة بتاعتي النهاردة، فكرة الصدر المربع. اتمنى تكون سهلة وبسيطة وتكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملولي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وين.